السلام عليكم. بغينا نوصل لكم واحد ال message اللي هو بان بحال هاد السباديلات اللي كيسميوهم المحنشه، اللي الشركات ديالهم النايكا، شركات يهودية ومعروفه، يعني بانهم يعني بحال Air Max المحنشه، يعني معروفين بزاف، يعني بانهم الا قلبتيهم هكا يعني كنلقاو كلمة الله، يعني نقلبو هكا يعني كنلقاو كلمة الله، ها هي الله، يعني مكتوبة ومقلوبة باش ما تكون عايقة، يعني كلمة الله يعني ها هي باينة. يعني بحال هاد الشركات ديال هاد السباديلات، يعني شركات يهودية، يعني شركات يهودية، انت كتشري السباديلة بثمن وكتجي كتبجغ على كلمة الله، يعني ما كتوليش، يعني ديك الساعة ما كتكونش مسلم، واخا انت مسلم كتهز كتكون عارف وباقي كتمشى على كلمة الله، يعني هادشي عيب وعار. يعني هاد الشركات يعني شركات يهودية، يعني باينة الله، يعني كلمة باينة مقلوبة باش ما تكون عايقة، يعني هذه يعني هاد الشركات معروفين، يعني الشركات يهودية، يعني معروفين هاد الشركات، شركات يهودية، يعني معروفين بزاف، الشركات النايكا يهودية، يعني كيسيئوا الإسلام، يعني باش يسيئوا الإسلام كيهزوا بحال هاد الطريقات وكيديروا، يعني اللهم إن هذا منكر وصافي، ما عندنا ما نقولوا على هاد الشيء. يعني كنقول للناس اللي كيشوفوا هاد الشيء ما يشوفوش بحال هاد السباديلات. والسلام عليكم.